السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo هذا. مرحبا بكم معايا البنات في فيديو جديد، وان شاء الله يلقى الاستحسان ديالكم وتستافدوا منه. وصراحة البنات غير سمحوا لي تعطلت عليكم بزاف، صراحة كانوا عندي شي ظروف اللي ما قدرتش انني ننزل حتى شي حاجة، ودابا الحمد لله توفقت باش ان شاء الله نشارك معكم هاد الرشيمه هادي. ومبروك عواشركم البنات، عواشركم مبروكه. وكنتمنى كما قلت لكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم البنات غادي نشارك معكم هاد الرشيمه هادي بالتنبات ديال العقيق مهرس. كما كتشوفوا انا درت جوج ديال اللوينات هنايا، اللون ديال الذهبي وهذا اللوين هذا قريب من اللون ديال الثوب. المهم البنات غادي نشارك معكم هاد الرشيمه هذه خطوة بخطوة، وان شاء الله كنتمنى باش تجيكم ساهله وتقدروا تطبقوها بكل سهولة وما تلقاو حتى شي صعوبة. اذا البنات بلا ما نطول عليكم، بسم الله على بركة الله غادي نبداو. كما كتشوفوا معايا البنات، كما قلت لكم عندي هنايا العقيق مهرس، وبحال ديما الخيط كما كتشوفوا ها هو، كما كنشارك معكم ديما كتحاولوا الخيط كنديروه على 4 ديال المرات. يعني الخيط كما كتشوفوا هو هذا، ها هو باش غادي نخدم، وما كنخدمش على شعره وحده. دابا انا كنهضر مع المبتدئات لاول مرة، ما كنخدموش به بحال هكا على مرة وحده، كنحاولوا ندوبلوه على 4 ديال المرات باش العقيق ديالنا كيجينا ثابت مزيان وما كيتقطعش لينا من بعد. donc البنات وعندنا هنايا البرة ديال العقيق كما كتشوفوها، هي البرة ديال العقيق راه معروفة ديال العقيق المهرس. وغادي نبداو البنات كما كتشوفوا هنايا، غادي نثبت الخيط. لازم البنات نقاد لكم مزيان باش يبان. غادي نثبت الخيط ديالي هنايا في الاول كما كتشوفوا ديال هذا العريش هذا، غادي نثبت الخيط ديالي هنا بالضبط. كنخرج البره ديالي البنات وما كنخرجهاش نيشان وكندير العقيق، كنعاود نرجع. علاش البنات هنايا كندير هاد الطريقة هادي؟ باش الخيط ديالي يبقى ثابت ليا وما يتسربش ليا العقيق من بعد. دائما كنعاود نرجعو. لاحظوا معايا البنات دابا هنايا اش غادي ندير، غادي نجي غادي ناخذ 4 ديال العقيقات. شوفوا البنات غنقرب حدايا العقيق ونكمل معاكم. غادي ناخذ 4 ديال العقيقات كما كتشوفوا هنايا، ها 1 2 3 4، 4 ديال العقيقات. وغادي نجي لاحظوا معايا البنات، ما غنجيش ندير لها هكا ولا غنجي ندير، غنمشي نيشان مع الخط عفوا غنمشي نيشان مع هاد ال traçage اللي انا مطراسيه، غنمشي معاه مع الدورة ديالو كما داير غادي ندور معاه، غنبقى نمشي معاه بحال هاد الشكل هذا على شكل مائل باش تجيني الدورة ديالي هي هذيك. donc البنات غادي نثبت الخيط ديالي هنايا كما كتشوفوا، وغادي نرجع. شوفوا معايا بنات شنو غادي ندير، غادي نرجع غادي نفوت عقيقة، كنتمنى يكون كيبان لكم مزيان. غنفوت عقيقة وغنخرج البره ديالي، ودائما كنبقى مستمرة بنفس العدد اللي مشيت به في الاول. مشيت ب4 ديال العقيقات، غنبقى غادا ب4 ديال العقيقات حتى نكمل، ما نمشيش مرة بوحده مرة بثلاث مثلا، مرة ب4 ومرة اخرى غندير غير 3، ولا كنمشي بنفس المقدار اللي انا بديت به. كما كتشوفوا غندير عاوتاني 4 وغنبقى غادية بشكل اللي هو مائل بهذه الطريقة هذه وكنستمر. كتشوفوا غنعاود نجي نفوت عاوتاني عقيقة وحده هنايا، وغادي نخرج الخيط، نخرج عفوا البره ديالي، ونعاود نركب 3 ديال العقيقات ونكمل. نركب عاوتاني 3 ديال العقيقات بهذه الطريقة هذه ونكمل. تشوفوا ونبقى غادي بنفس الطريقة، كنفوت عقيقة وكنكمل. نعاود نعمر تاني 4 ديال العقيقات وانا غاده. غادي نجي هنا دابا البنات، ما حد عندي هاد ال traçage هذا غادي وداير، حتى انا غندور معاه، ما غنبقاش غاده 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 بحال هكا. الا بقيت غاده في نفس الشكل غنخرج هكا، لا انا غادي ندور معاه. شفتوا دابا غنحاول ندير بحال هكا شوية نباعد هنايا، كنقرب الدقة حدا العقيقة، وهنا شوفوا معايا البنات كنحاول نباعدها، ما كنجيش هكا، ما كنجيش هكا، لا كندور هكا. علاش؟ حيت عندي داير، غنبقى دايرة معاه. شوفوا معايا البنات، ها نتوما بلاتي نبعدو حشي باش يبان لكم مزيان. صافي كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه غنثبت الخيط ديالي. وغنرجع نفوت عاوتاني عقيقة هنا وغنخرج البره. كنتمنى البنات يكون واضح، كنتمنى يكون الشرح واضح البنات. غنعاود نرجع كما كتشوفوا. ها نتوما هنايا خرجتها نيشان حدا ديك العقيقة، نيشان ما فت والو، نيشان خرجتها من هنا. ولكن لاحظوا معايا فاش كنجي نثبتو ما كنقربش هكا، كنباعد، حيت انا عندي دابا داير غنباعد شوية بحال هكا. شفتوا كنباعد، كنخلي واحد المسافة بين هنا وهنا، كنباعد شوية وكنثبت. شفتوا البنات بحال هكا كما كتشوفوا راه كيبقى داك العقيق ديالي غادي نيشان مع داك ال traçage اللي انا دايرة. صافي وكنكمل بنفس الطريقة، نعاود نعمر 4 العقيقات ونمشي كما كتشوفوا. صافي. واحد النصيحة البنات، كنشوف بزاف ديال البنات كيديروا واحد الخطا، وهو انهم كيبقاو مركزين بزاف مع هذاك ال traçage، هذاك الرسمة اللي حنا راسمين. ما تركزيش مع ستيلو، مع داك ستيلو ولا مع هذاك ال traçage اللي كيبان لك، ما تبقيش مركزه معاه، خاصك تعمريه بالعقيق وما يبقاش يبان لك شي شوية فيه ولا شي حاجة. لا، دائما نركز انا غير مع العقيق ديالي، نركز مع العريش ديالي واش غادي مقاد العقيق ديالي واش هو هذاك. واخا يبقى يبان لك بحال مثلا هنا كيبقى يبان ولا شي حاجة ماشي مشكل، راه هذاك الشيء غادي يتصبن، راه جلابه ولا قفطان ولا راه غادي يتصبن، غادي يبقى يبان لك غير العقيق ديالك شنو فيه، واش مقاد ولا ما مقادش. بالنسبة لهذاك الشيء راه كيتمسح وكيتصبن ما كيبقاش. donc ديما البنات نركز مع العقيق ديالي واش مقاد ولا ما مقادش، ما نبقاش نركز مع هاد ال traçage هذا حكا تيبان ولا خصني نعمر كلشي. كاين اللي كتجي كتبدا تعمر لك هنا كامل كامل، المهم هي خصها غير يعمر هذاك ال traçage. لا، ديما كنركز البنات مع العقيق، كنمشي بالعقيق ديالي دقه دقه ويكون مقاد، وكنمشي بنفس العبار وكنمشي بنفس كما قلت لكم، كندور معاه فيما دار كندور معاه، كنمشي ديما بالشكل اللي هو مائل. هذا غا عندي دايرو بالشكل مائل، غنمشي معاه بالشكل ديالو. سمحوا لي البنات واقيلا طولت عليكم. المهم انا غادي نكمل دابا هاد العريش ديالي باش تشوفوه كيف جا. وهاد la vidéo هادي نقدروا نقسموه على 2 ديال المرات ماشي مشكل باش نكملوا الرشمه ديالنا. المهم البنات انا غادي نكمل كما كتشوفوا هكا. واحد العقيقة بانت ليا مهرسه يمكن، ولكن ماشي مشكل غنكمل. شفتوا البنات غنرجع عاوتاني غنخرج هنا حداها بالضبط، حداها قريب ليها كاع بزاف، حيت دابا غادي وكندور خصني نبقى نقرب مزيان هكا. صافي وكنعاود نعمر 1 2 3 ها 4 4 البنات، وكنكمل. ما تديوش على طريقه التصوير البنات، صراحة انا راه عيانه شوية، صراحة راني مهرسه من رجلي، راه دابا كنصور يعني بصعوبة، داكشي علاش كنبان لكم كيبان لكم بحال هكا. راني صراحة رجلي شوية باقا كضرني، باقا دايرة القبص. نتمنى تدعيو معايا بالشفاء العاجل ان شاء الله باش نرجع معكم ونديروا ان شاء الله فيديوهات اخرين. وباقي صراحة بزاف ديال الحوايج بغيت نشاركها معكم، وبزاف ديال البنات طلبوا مني الرشمات ديال البنيتات الصغار اللي دارجين دابا ديال الطرز البرازيلي. بزاف ديال البنات طلبوا مني نشاركهم معكم ان شاء الله فرصة جاية ولا في الفيديو القادم ان شاء الله نحاول ما امكن باش نشاركهم معكم. المهم البنات كما كتشوفوا غنبقى غاده كما كتشوفوا، ها العريش كيبقى غادي وداير على حساب كيف ما مرسوم. donc غنكمل البنت هنايا، غنرجع غناخذ عاوتاني من حداها صافي وغنكمل باش ما يجيناش الفيديو طويل بزاف. عاوتاني غنكمل، هاني درت 4. وبالنسبة للبنات هاد الثوب راه غير كيبان لكم هكاك، صراحة هاد اللوير راه زوين صراحة بزاف، عرفتي هاد الخضيضر فاتح وزوين. غير بالنسبة ما عرفتش الكاميرا عندي انا ما كتبينوش في الحقيقة ديالو كما هو، ولكن راه صراحة واحد اللوين غزال صراحة كيحمق. صافي البنات غادي نكمل، انا قربت نسالي دابا، ها 4 انا قربت نسالي. صافي بقاش ليا بزاف، دابا غنكمل هاد العريش هذا باش نبداو واحد اخر. صافي، شفتوا البنات كيفاش كتجي؟ يعني راه كيجي، قلت لكم غير تبقاو تتبعوا الطريقة اللي قلت لكم، راه ان شاء الله ما غتلقاو حتى شي مشكل باذن الله تعالى. ان شاء الله كلشي غيجيكم ساهل غتعجبكم الخدمة ديالكم ان شاء الله. كما كتشوفوا البنات، هاني كملت دابا هاد العريش هذا. كما كتشوفوا كيجي بهاد الطريقة هذه. دابا غادي نكمل معكم هذا اللي كيجي من الوسط ديالو، غادي نقطع الخيط وندير خيط اخر ونرجع. رجعت معكم البنات باش نكملوا الرشمه ديالنا. كما كتشوفوا هنايا كملت هنايا هاد العريشات هادو جاو على هاد الشكل هذا. غنجي هنايا وغناخذ ثلاثة ديال العقيقات. كما كتشوفوا، حيت هاد العقيق كبير شويه، غناخذ ثلاثة العقيقات وغنديرهم بهذا الشكل اللي هو عمودي بحال هكا. وكنرجع هنا ناخذ عقيقة عاوتاني، نفوت عقيقة وناخذ ونعمر ثلاثة العقيقات. صافي، وكنستمر، شوفوا البنات، بهذه الطريقة هذه. صافي، دابا كنبقى عاوتاني نفوت عقيقة هنا وناخذ ونخرج البره ديالي. صافي، كنستمر نعمر عاوتاني ثلاثة العقيقات. كنبقى دائما نمشي بنفس العدد اللي انا غادا به، وكنبدا نميل شوية بحال هكا كما كتشوفوا. صافي، وكنكمل نعاود نرجع هنا ناخذ عاوتاني نفوت عقيقة ونخرج. صافي البنات، وكنستمر كنعمر عاوتاني ثلاثة العقيقات. صافي، وكنكمل بنفس الطريقة. انا هنا راني قربت نكمل. كنبقى غاده مستمرة حتى كنوصل لهداك العريش اللي عندي تما وكنحبس. كيف كتشوفوا، صافي بحال هكا البنات. كنعاود نزيد دابا هنا باقي خصني واحد شوية، غادي نزيد عاوتاني ثلاثة العقيقات، ثلاثة. صافي، وكنثبت هنايا بالطريقة هذه. دابا البنات لاحظوا معايا، غنجي هنا هاد البلاصة هذه، ها هي في الجهة الاخرى لداخل، غنجي هنا وغنخرج البره ديالي. صافي البنات، غنبقى مستمرة بنفس العدد العقيق اللي مشيت فيه في الاول، نبقى مستمرة بثلاثة، وكنمشي بواحد الشكل اللي هو مائل بحال هكا البنات، يعني مع الرشمه ديالي كنبقى غاده معاها بهذا الشكل. صافي، كنفوت عاوتاني عقيقة وكنخرج، دائما كنبقى غاده بواحد الشكل اللي هو مائل حتى كنكمل كما كتشوفوا الشكل هذا. صافي البنات، هنا انا قربت نسالي، مبقاش ليا بزاف. صافي كما كتشوفوا، كنتمنى يكون واضح لكم البنات، راه ساهل ماشي شي حاجة اللي زعما صعيبة. صافي، هنا غادي نكمل كما كتشوفوا البنات، هنايا كملت. صافي، غادي نثبت الخيط ديالي لتحت باش ما يتفتحش ليا، وغادي نخدم معكم هاد الوريقات اللي كيجيو هنايا الوسط. الوريقات البنات، كنجي هنايا في هاد الراس ديال الوريقه الاولى كما كتشوفوا، ها هي. غنجي هنايا وغادي ندير ثلاثة ديال العقيقات كما كتشوفوا البنات. غندير ثلاثة، واحد، جوج، ها ثلاثة، حيت انا بغيت الشكل ديال الورقات ديالي غير صغيور، داكشي علاش غادي نمشي غير بثلاثة ديال العقيقات بهاد الطريقة هذه. غنجيبها بهاد الشكل. صافي، كنثبت الخيط. لاحظوا معايا البنات مزيان، غنرجع نفوت واحد عقيقة عاوتاني ونخرج حداها، وناخذ عاوتاني ثلاثة العقيقات. صافي. نتمنى يكون واضح لكم البنات. ساهلين هاد الوريقات البنات، صغيورين. انا دابا ما غاديش نديرهم كبار، نديرهم غير صغار كما كتشوفوا. صافي غنجي هنايا غندير عاوتاني باش ندير الوريقه الاخرى، غنبدل اللون. صافي كنكمل. سمحوا لي بنات، بغيت ندير 3 ودرت 4. دائما البنات كنمشيو بنفس العادات. كنعاود عاوتاني ناخذ 3 الحقيقات. صافي البنات، وكنستمر بنفس الطريقة باش كنستمر حتى كنسالي. المهم البنات الوريقات راه كيجيو على هذا الشكل هذا، وكنكملوا نفس الوريقه عاوتاني حتى كنكملوا. البنات انا غادي نسالي هنا باش ما يجينيش الفيديو طويل. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه. بالنسبة للبنات اللي ما فهماتش شي حاجة ولا جاتكم شي حاجة صعيبة قولوها لي في التعاليق باش نكمل معاكم، حيت انا دابا هادشي اللي خدمت معاكم راه تقريبا غديروا نفس الحاجة باش غنكملوا الرشمه ديالنا، باش خدمنا هاد العريشات وباش خدمنا عاوتاني هادو، يعني نفس الحاجة. غير البنات اللي ما فهمت شي حاجة خلوها لي في التعاليق، وان شاء الله ندير معكم جزء ثاني باش نكمل معكم الرشمه كاملة. وخليتكم على خير البنات، نتلاقاو في فيديو جاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.